خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم بواحد الشهيوه اللي خفيفه وظريفه ونتمنى انكم توجدوها ان شاء الله. نوريكم ان شاء الله كيفاش كنعمروا الصدر ديال الدجاج، حيت كنعرفوا دابا الوليدات ديالنا ديما في الدار ما كيخرجوا شي بزاف مع الكوفيد 19. دونك ما فيها باس ندير لهم شي شهيوه في الدار خفيفه ظريفه وزوينه. نخليكم معايا ما نطولش عليكم ونشوف المقادير على بركه الله. انا عندي هنايا الصدر تاع الدجاج، هانتوما كما كتشوفوا اللي انا شديته وغسلته شويه ديال الحامض وشويه ديال الملحه. شنو كيخصني باش غادي نعمرو بالسلامي. عندكم هنا ديال انا جبت 4 ديال الانواع باش تشوفوا باش تقدروا تعمروا باللي بغيتو. كاين هذا ديال بيبي لا دانت مع الدجاج، وعندي هنايا غير الدجاج بوحدو، وعندي هنايا البقري اللي هو حار شويه في الحروره شويه، وعندي هذا اللي فيه شويه الشحمه. علاش انا جبت لكم 4 ديال الانواع ديال لي سورسين تاع السلامي ولا لا الشيك تري، كل وحده كاش كنقول ليها، غير باش تشوف باش عندكم الاختيار، تقدروا تعمروا بهذا ولا بهذا ولا بالدجاج باش ما بحبيتو. لهذا الغرض بالنسبه لهذا العماره ديالو الفرماج والشركتري، وعندنا هنايا لا شابلور، وعندنا هنايا الفورس، غادي نديروه مع البيض. انا غادي نوريكم الطريقه بالتدقيق. وعندي هنايا داكشي اللي غيرافق ليا لي زانغاديو اللي غترافق ليا ان شاء الله بلوندو بولي. عندي هي الروز اللي شديتو سلقته بشويه ديال الملح في الماء طايب لون صفيبه، وغادي ندير معاه دي شامبينيون فري. انا خليته وحده ما قطعتهاش. كنجيبو الشامبينيون كنقيوه نغسلوه ونقيوه ونقطعوه، هو هذا اللي كيجينا دي كارو بحال هكا. وكنحتاج شويه ديال الفلفله خضراء وحمراء بالنسبه لي زانغريديو ديال الروز، وواحد البصيله، وواحد الورقه ديال سيدنا موسى. تبعوا معايا ان شاء الله غادي تشوفوا راه كيجي زوين وزوين على بركه الله. انا غادي نبدا الطريقه ديال الدجاج على بركه الله. بسم الله. شويه ديال الملحه، ما نكثروش، ما نساوش ان السلامه والفرماج راه عندنا ديجا مالح. كنديروا معاه شويه ديال السكنجبير، ما نكثروش غير شويه. بسم الله. غير واحد الطريقات كنعرفوا حنا الصدر ديال الدجاج كيتواتى مزيان مع السكنجبير. هو كيبغي شويه ديال الهريسه، انا ما نقدرش ندير الهريسه حيت الدراري صغار ما نقدرش نعطيهم الحار. كندير واحد شويش ديال الابزار، ما نكثرش بزاف. انا ما كنكثرش بزاف لاني كنخاف باش ما يجيهمش حار. حنا نستحملوا من الدراري الصغار ما كيستحملوش. شنو كنديروا كنديروا واحد شويه ديال التحميره هانتوما كما كتشوفوا بركه الله. وكندير شويه ديال اليازير، هانتوما هاد اليازير الخضر الغوماغه كيتباع في المارشي، اولا كيما كنتو عندكم الزعتره بحال هادي. اللي ما عندكمش ديروا اليابس، كل واحد كيدير داكشي اللي متوفر عنده في الدار، فهادشي ما مختلفينش على بركه الله. وكنخلطوا الكل. وكما قلت لكم انا كنخدم بيدي، واسمحوا لي انا ما كنخدمش بالمعالق والفراشات، كنبغي نخدم بيديا باش كندخل هاد لي زانغريديو في بعضياتهم. انا بالعاني بغيتها هي نيت، وغادي نهرس فيها. بسم الله. بيضه الاولى، بسم الله، الله اكبر. وكنديروا فيها البيضه الثانيه دائما، وكنديروا غير واحد شويه ديال الملح باش ما يجيناش باسل، غير شي شويش. بسم الله. كنشدو وكنقلبو. اذا كما قلت انا غادي ناخذ الصدر ديال الدجاج ديالي اللي هو هذا كما كتشوفوا. هذه لا بلانشا تنخدم عليها نقيه وكل شيء. اذا اشنو كندير السلامي مثلا، ندير هذا، وغادي ندير الا كان كبير ما فيها باس نقسموه،
غادي ندير فيه جوج في هذا، ومن بعد غادي ندير الفرماج بحال هكا باش طرونشات. الا ما عندكمش هذا الفرماج هذا كلفوا ندير داك الفرماج ديال الهامبرغر ديال الساندويتش. ومن بعد كناخذوا واحد الطرف واحد اخر ديال الدجاج، وكنجيبوا لا فارين. هانتوما كنديروا ليه بحال هكا الفارينه مزيان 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 مزيان. فوالا مزيان حتى تثبتوه مزيان بلا فارين. هو شويه كيبغي شويه ديال الخضره اللي فيه المراحل. وكنجيبوا البيض كنعاودو نديرو في البيض بحال هاد الطريقه هذه. هانتوما ومن بعد كنحاولوا اننا نديروه في لاشابلوغ في الخبز. واللي ما عندوش هاد لاشابلوغ بحال هكا تياخذ الخبز اللي كيشيتلو كيشدو كيحمرو في الفران، ولا غير كيخليه هكا كيابس وكيحاول انه يطحنو في الماكينه ولا يدبو في المهراس. وديك الساعه ان شاء الله فوالا كنثبتوه مزيان تبارك الله. الا درتو غير امورسو بحال هذا تبارك الله العظيم ما غتيفتوا عليه للزنقه تشريوه ما عارفينش شنو كاين داخل ديالو. هذا ما كيعنيش ان داك اللي كناكلو كله في الزنقه راه ما مزيانش، غير الا قدرنا نقربوا شي حاجه للوليدات وصوبوها في الدار راه ديجا بامال. انا غادي نكمل معكم هذا كيفاش كنديروا الساندويتش ديالنا ديال الدجاج. غادي نكملهم انا باش ما نطولش عليكم الفيديو. انا وريتكم الطريقه، انا ان شاء الله غنكملهم كاملين بهذه الطريقه وغادي نرجع معكم باش نوريكم كيفاش كنطيبهم، كيفاش كنطيب الروزيلي بالزناقير اللي باقيين. وانا ان شاء الله على بركه الله رجعت لكم باش نوريكم التتمه ديال الطياب ديال بلوندو بولي اللي هانتوما كما كتشوفوا، وديال الرز. بسم الله على بركه الله. اذا انا غادي ناخذ الزيت بسم الله. غادي ندير شويه ديال الزيت هنايا، واحد 4 كاس ديال الزيت، وهنا وسي غادي ندير شويه ديال الزيت على حساب السته ديال الدجاج. غندير واحد تقريبا واحد نص كاس ديال الزيت ان شاء الله. وغادي نزيد شويه في البوطه، وحتى هذه غادي نزيد فيها شويه. ها على بركه الله. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ ديك البصيله صح الوريقه سيدنا موسى وغادي نديرها مباشره. غير هنا انا كنحتاج واحد الضمه ديال الخمر للروز، كتجي مع الروز مزيانه كتعطي واحد نقول شويه مختلف. بسم الله. هكا حركوا شويه شويه ان شاء الله كيجي زوين بزاف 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 بزاف. الزيت ديالنا كنظنها هي سخنات. غادي ناخذ هذاك الطرف ديال بلوند بالبولي وغادي نقص عليه العافيه. دابا ملي سخنات الزيت نقص عليه العافيه. اللي بغى يديرو بحال هكا يديرو بحال هكا، اللي ما بغاش يمكن يديرو في الفران. دابا غادي نزيدو الشامبينيون. ما كنديروش الثومه، ما كيحتاجش دير الثومه، غير البصيله بركه. غادي يبان لكم داك الشامبينيون ديالنا هاز لينا الزيت. اللي ما بغاش يدير الرز يقدر يدير لي فريت. انا تعمدت ندير شويه ديال الرز وكنديروا شويه ديال السكنجبير غير شويه ما نكثروش. وغادي ندير شويه ديال الكزار. ملي كيطيح ليا الشامبينيون شويه
شاء الله كنزيدو الفلفله خضراء وحمراء. شويه العافيه وغادي نمشيو نشوفو الدجاج ديالنا. نردو البال، هو فيه الفرماج، نردو البال باش ما يخرجش لينا الفرماج واللي كديرنا على وجهنا. ردو البال في هاد المرحله هذه، ردو شويه البال. لهذا انا كنحاول نكوفريه مزيان بالفرينه وبلا شافلو. كنخليو شويه، كنخليو ديك الفلفله خضراء وحمراء حتى كطيح، وكنزيدو الرز ديالنا. ثقوا بيا كتجي واحد الشهيوه زوينه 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 بزاف. غير تيخص شويه ديال الخضر، وكنبدلو شويه دائما من البلدي هذا الطاجين هذا اذا كنبدلو شويه مره يجيو وليداتنا السندويتش في الدار. ما نديروش بحال هكا السريه الدجاج مع مره كيجي زوين. انا غادي نلف الرز ديالي، الكيس اللي انا غادي نضيف من بعد كنهز الدجاج ديالي كنحطو. كندير عاوتاني وي حبيبه المورسي الاخر اللي بقى ليا يا بابا من بعدنا بابو واخا وي حبيبه ميرسي صوفيا سيسو مامون سيسو. ما شاء الله كنتسناو على الدجاج ديالنا هذا طيب ان شاء الله. وغادي نوجد الطباس ديالي وغنوريكم ان شاء الله التتمه ديالو. هانتوما تبارك الله الشهيوه ديالي ها هي وجدت، كتجي روعه ولا اروع، زوينه وسهله وفي متناول الجميع ان شاء الله. هانتوما الطبيصلات الزوينين. نزيدو غير شويه ديال السويسه ديال زيت العود، صلات فينيغريت اللي كتوجد بزيت العود والابزار وشويه ديال الحامض وشويه ديال الملحه. نزيدو على ديك السلطه ديالنا والطبسيل ديالنا ها هو زوين ومتكامل ان شاء الله. وانا غادي نقول لكم نتمنى لكم ان شاء الله الصحه والسلامه وطول العمر والرزق والبركه. ولا عجبتكم الشهيوه اللي وجدتها وجدوا بحالي، راها سهله ماهله وما فيهاش شي زعما فيها المتاعب ولا شي حاجه. راها سهله بحال اي طبق غادي نوجدوه وكيفرح الولاد وكيفرحنا حتى حنا. وتنبدلو حتى حنا دائما كناكلو نفس الحاجه. اذا مره ما فيها باس الا صوبنا الساندويتش ولا صوبنا هكا السلطه ديال الدجاج اللي زعما في متناول الجميع. نتمنى لكم الصحه والسلامه ونتمنى يا رب نتلاقاو دائما في صحه الخير. ولا عجبكم داكشي اللي كندير ما تنساوش انكم تشجعوني وديروا لايك وجيم وبارطاجيو وما تنسوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. الى اللقاء في الشهيوه القادمه ان شاء الله.